من اجمل المدن الساحليه على مستوى العالم، وللاسف اتحولت لمدينه اشباح. مدينه بالكامل ما فيهاش اي صوت ولا فيها اي حياه، ما فيهاش اي شخص ولا اي سيده ولا اي طفل ولا اي حياه خالص. القوات اللي بتحمي المكان ده هي قوات حفظ السلام اليو ان، وقوات حفظ السلام اليو ان للاسف ما بتحميش اي مكان بسيط كده، لا لازم المكان ده يكون ذو اهميه وذو سريه كبيره عشان تحمي المكان ده. مدينه بيعم فيها موضوع الاندهاش وبيعم فيها موضوع الغرابه. ايه السر وراء ان المدينه دي تتحول لمدينه اشباح؟ عايز اقول لحضرتك وحضرتك ان المدينه دي صفر نسمه، ما فيهاش اي سكان، ما فيهاش اي حياه. لو حضرتك دخلت المكان ده او حضرتك دخلت المكان ده لازم بتصريح، التصريح ده من قوات حفظ السلام بيوثق. التصريح ده اجراءات معقده جدا، يعني عشان توصل للتصريح ده عشان تدخل المكان ده لازم تبقى شخص مثلا صحفي او شخص ذو مكانه في المجتمع عشان توصل للمكان ده، او شخص مثلا مشهور هتقدر تخلص اجراءاتك عشان تدخل المكان ده. طبعا مقابل ان انت تتصور او تاخد بعض الصور في المكان ده، بس الموضوع معقد جدا ومحتاج اجراءات قانونيه موثقه. وكمان عشان تدخل المكان ده بعد الاجراءات المعقده دي محتاج ان انت ما تقربش لاي مبنى من المباني اللي موجوده داخل المكان. ليه؟ لان معظمها مباني اهله للسقوط، وقوات حفظ السلام وضحت ان اي شخص هيتعرض للمباني دي او هيدخل داخل المباني دي هيعرض نفسه للمحاكمه وهيتحبس وهيتم ترحيله لبلده مباشره عشان يتعاقب عن طريق بلده. فالموضوع وراه سريه تامه جدا ان مدينه في لحظه بالجمال ده تتحول لمدينه اشباح ومفيش فيها اي حياه. الصوت الوحيد اللي بيعم فيها هو صوت الصمت. فعشان كده قبل ما اكلمكم عن الحلقه بتاعتنا النهارده او قبل ما اتكلم في التفاصيل الدقيقه اللي لازم تركزوا معايا فيها النهارده، اتمنى نعمل لايك للفيديو ده ونعمل اشتراك في القناه ونفعل زر الجرس بحيث يجيلكم كل جديد، وتفضلوا معايا اقول لكم بالتفصيل قصه المدينه دي. معرفة الحقيقة الخاصة بمدينة الأشباح والمعرفة إيه التسلسل الزمني اللي حصل ووصل الأحداث إن تكون المدينة توصل للسكون ده والغموض ده. لو جينا اطلعنا على البحر المتوسط هنجد إن في جزيرة اسمها جزيرة قبرص، جزيرة مميزة جدا موجودة في البحر المتوسط. الجزيرة دي مشهورة بالتجارة، وللعلم الجزيرة دي لو بصينا على الخريطة بتاعة العالم كله هنلاقي موقعها مميز جدا، فده بيساعدها في عملية التجارة إن هي تقدر تتواصل مع كل بلدان العالم. لو جينا رجعنا بالزمن أكتر، سيدنا محمد بشر بفتح هذه الجزيرة ووضح ان احتمالية ان المسلمين بالفعل يجي يوم عليهم ان هم يفتحوا الجزيرة دي. مع مرور الوقت سيدنا محمد لو رجعنا بالزمن اكتر لورا هنجد ان هو كان دايما بيروح لخالة ليه في الرضاعة اسمها ام حرام. ام حرام دي كانت دايما هو بيروح لها يقعد عندها الفترة بتاع القيلولة، ينام شوية عندها، بعد كده يقوم يباشر الدعوة بتاعته. بالفعل سيدنا محمد في يوم من الايام كان قاعد عندها، وبالفعل راح عندها وقعد شويه، بعد كده راح في النوم. صحي من نومه مبسوط جدا، فام حرام التفتت ليه وقالت له: ما الذي يضحكك يا رسول الله؟ قال لها: ان انا حلمت بحلم او رؤيه جميله جدا، ان رايت اناسا من المسلمين غزاة يركبون ثلج هذا البحر كالملوك على الأصرة. بمعنى يعني انا لقيت مجموعه من المسلمين اتوجهوا او راحوا فتحوا مكان ورجعوا كالملوك، يعني بمعنى اصح انتصروا. قالت له: ادعي لي ان انا اكون من ضمن الناس دي. قال لها: يا ام حرام انك من الاولين. تمر الايام والخلافه يمسكها سيدنا ابو بكر الصديق، وبعديه سيدنا عمر، وبعديه سيدنا عثمان بن عفان. في اللحظات زي دي سيدنا عمرو بن العاص قرر ان هو يقوم بغزوه ان هو يفتح جزيره قبرص. في اللحظه دي طبعا المدينه كلها عرفت، او البلد اللي كان موجود فيها سيدنا عمرو بن العاص، طبعا اول الناس اللي عرفت بالغزوه دي هي ام حرام. جريت بسرعه عليه وقالت له: بالله عليك طلعني معاك، سيدنا محمد دعالي ان انا اكون معاك في المكان ده وان انا اكون من الاولين. قال لها ان بالفعل انت صعب تكوني معانا لان انت عمرك 86 سنه. فلما قالت له ان سيدنا محمد قال لي ان انا اكون معاكم، قال لها: لا كده ما ينفعش، كده لازم البي نداء سيدنا محمد. وفعلا راحت معاهم الجزيره وافتتحوا الجزيره، والمسلمين وضعوا يدهم على الجزيره. وهم راجعين هي ركبت الحصان، وللاسف وقعت من على الحصان، توفت عن عمر 86 سنه. لكن الدعوه بتاعتها والدعوه بتاع سيدنا محمد وجبت، وفعلا الست راحت معاهم وفتحت المكان. المكان ده ست لما ماتت هناك عملوا لها مقام او مقبره دفنوها فيها، وعملوا مسجد بجانبها. المسجد ده في حتى عصرنا هذا اللي هو في 2022 الكل المسلمين والمسيحيين بيتوجهوا للمكان ده، بيسموه قبر المرأة الصالحة، يعني بيتبركوا بيه. من ضمن الدلائل التاريخية اللي بتأكد ان قبرص دي يونانية ان هم دخلوها قبل الميلاد ب 1200 عام، وده كفيل يأكد ان هي الارض يونانية، ان هم الاشخاص اول ناس وضعوا رجليهم على جزيرة قبرص.
مع مرور الوقت عشان نبقى احنا عارفين الجزيره دي مميزه جدا بمكانها، فعشان كده كانت مطمع لكل الحكومات وكل العصور اللي كانت زمان. لو جينا رجعنا بسنه 1191 احتلها الصليبيين في الوقت ده، بعد كده جم بعدهم المماليك واحتلوها وغلبوا ساعتها الصليبيين وخدوا الجزيره سنه 1464 ولوا الجزيه عليها، يعني عملوا طبقوا الجزيه سنه 1464. بعد كده جت الدوله العثمانيه خدتها واستولت عليها اللي هم المسلمين بالفعل. مع مرور الزمن اكتر جت بريطانيا غلبت الدوله العثمانيه واحتلت جزيره قبرص. طبعا بعد ما بريطانيا استولت على جزيره قبرص وخلاص وضعت يدها عليها، طلعت علينا الحكومه التركيه بقياده مصطفى كمال اتاتورك، وضحوا في معاهده لوزان سنه 1923 باحقيه بريطانيا في الارض اللي هي قبرص ان هم الملاك الاصليين للجزيره. طبعا مع مرور الوقت عدى الزمن وجت الخمسينات، طبعا بريطانيا خلاص هتسيب قبرص تستقل وهيمشوا يسيبوا الدولة. مش عايزك تنسى ان في الاول كانت الدولة العثمانية هي اللي ماسكة قبرص قبل بريطانيا ما تحتل الدولة العثمانية. لا في اللحظة دي كان المسلمين عايشين مع المسيحيين بسلام وامان، فطبعا لما بريطانيا مشيت دلوقتي بقى اللي موجود والملاك الاساسيين بتوع الدولة هم مسلمين ومسيحيين. تعال اقول لك ايه الصراع اللي حصل او ايه الوضع اللي تم في الدولة من اللحظة دي. طبعا بعد ما بريطانيا سابت خلاص جزيرة قبرص في اللحظة دي كان في سلام وامان رهيب جدا. ليه؟ لان المسلمين الاتراك والمسيحيين اليونانيين كانوا عايشين مع بعض قبل كده، هي بس بريطانيا اللي حولت او عملت زي نظام نزاع ما بينهم فترة، وبعد كده راحت دولة بريطانيا ابتدى المسلمين الاتراك والمسيحيين اللي هم اليونانيين في اللحظة دي قرروا ان هم يعملوا حكومة ويعينوا رئيس. جابوا الاسقف مكاريوس رئيس مسيحي للدولة، وبعد كده عينوا النائب بتاعه مسلم تركي كاجوك، كان اسمه كاجوك. في اللحظة دي خلاص كل حاجة رسيت وكل حاجة بقت كويسة في الدولة. بس للأسف عام 1974 حصل عملية محاولة اغتيال للرئيس المسيحي، وفعلا تم اغتياله على يد ناس يونانيين كانوا عايزين، ناس متطرفين عايزين يضموا القبرص لليونان وتركيا تطلع من الموضوع خالص. فمن هنا حصلت الأحداث، وابتدى تاني يوم ان ده قام على ده ان المسلمين قاموا والمسيحيين فجأة تلاقي اليوناني بيضرب في المسلم التركي والمسلم التركي بيضرب في اليوناني المسيحي، وحصلت عملية فتنة وكانت مذبحة تاريخية. في اللحظة دي اتدخلت الحكومة اليونانية، وفي اللحظة دي كمان اتدخلت الحكومة التركية بالجيش بتاعهم، وكل واحد نزل على جزيرة قبرص بقى صراع كبير جدا. الحكومة التركية خدت مكان 35% من جزيرة قبرص، وضحت ان دي اراضي تركية وهنقفل على نفسنا وخلاص محدش يقرب لينا. وطبعا ال 35% دول للاسف كان فيهم بيوت ناس يونانيين، بمعنى يعني انت مثلا لو الشمال من جزيرة قبرص فيها بعض بيوت خاصة بملاك يونانيين احنا استولينا عليها، طب ايه اللي هيتم في الوقت ده؟ هيوضحوا لهم ان لو ليك بيت في المكان ده، المسلم اللي كان ليه بيت في مكان تاني انت هتبدله معاه، يعني هو هياخد بيتك اللي هو في الشمال اللي هو ال 35% بتوع الاتراك، خلاص هياخد بيتك اللي فيه مقابل ان انت هتاخد بيته اللي في الجزء التاني. وظل الصراع قائم ان خلاص تركيا استولت على 35% من الاراضي وفرضت عليها سيطرتها وقالت ان هي دي ملكنا. فعشان كده حصل عملية تبادل ما بين المنازل ما بين الاتراك اللي هم المسلمين وما بين المسيحيين اليونانيين. في اللحظة دي خلاص كل حكومة من حكومة اليونان وحكومة الاتراك كل واحد استولى على جزء، وكل واحد السيطر خلاص على الجزء بتاعه. الجزء الخاص باليونان خلاص بقى معترف بيه، بقى عضو في الاتحاد الاوروبي خلاص، وبقى يعتبر مقنن خلاص، ودعموه وخلصوا كل اوراقه، بقى خلاص ملك للحكومة او ملك للاراضي والدولة اليونانية. وكمان عملوا عاصمة للمكان ده سموها نيقوسيا. بالنسبة للجزء التركي طبعا نفس الكلام، خلاص جابوا الجزء بتاعهم وحاولوا ان هم يقانونوا، للاسف ما عرفوش ان هم يقانونوا، يعني ما فيش اي دولة معترفة باحقيتهم للجزء اللي هم خدوه. وكمان عملوه سموا عاصمة اسمها ليفكوشا، طبعا العاصمة بتاعت المكان ده نفس برضو نيقوسيا اللي هي الخاصة باليونانيين. وهنا جينا لاهم لحظة عندنا في الحلقة بتاعتنا النهاردة، اللي هي طبعا الجزء اليوناني خدوه خلاص والجزء التركي اتاخد. للاسف في شريط او في مدينة ساحلية كانت في الوسط محدش قرب ليها خالص. المدينة دي كانت مدينة جاذبة للسياح جدا، وكان فيها اعلى الماركات واعلى البراندات، اعلى المحلات واعلى شركات السياحة، كان فيها يعتبر منازل ممثلين مشهورين، صوفيا لورين مثلا، وممثلين كتير كانوا موجودين في المكان ده. المكان ده كان بيتواجد فيه الناس اللي هم يعني الناس الاغنياء جامد، الناس اللي هم صفوة المجتمعات بمعنى اصح. فعشان كده المكان ده كان جاذب للسياح جدا، والمكان ده كان فيه كل شيء ممكن تتخيله. مثال مثلا عندنا في الوقت الحالي جزر المالديف مثلا ما بيروحهاش الا طائفة معينة او مجموعة معينة هي اللي بتروح، فالمكان ده كان جاذب جدا. للاسف المكان ده اتحول لسكون، مفيش
مفيش اي حد قرب للمكان ده. المكان ده هو مدينة الاشباح اللي بنتكلم عليها النهارده. المكان اصبح خالي من السكان، ما فيهوش اي حد، ما عليهوش نزاع من ده ولا عليهوش نزاع من ده، بس المكان متروك كده. كان فيه محلات كتير جميله جدا، كان فيه محلات كتير، كان فيه حياه، المكان كان فيه كل شيء ممكن تتخيله. اصبح مكان ساكت وتحول لمدينه انت تخاف ان انت تدخلها او تمشي في شوارعها لان مفيش فيها اي حاجه. بل كمان ان انت لو جربت ان انت تدخل المكان ده هيحصل لك ان انت ممكن تتحبس لو دخلت بحاجه غير قانونيه، او ممكن كمان ينهار عليك مبنى فانت ممكن تموت داخل الجزيره دي. لو انت فكرت ان انت تخش الجزيره دي صدقني هتستمتع بشاطئ جميل جدا، لان شواطئها خلابه، شواطئها جميله جدا، بس للاسف محدش مستمتع بيها. ابحثوا في الموضوع هتعرفوا توصلوا للجزيره دي، وهتتضايقوا جدا لما تعرفوا ان الجزيره دي لحد الان عليها نفس الموضوع وعليها نفس النزاع. الغريب في الامر واللي بياكد لك الاحداث اللي بقولها لك دي او الصراعات اللي وضحتها لك في الاول، ان لو جيت بصيت على شكل البيوت من جوه هتجد ان الناس تركوا الحاجه في لحظه، في غفوه، بمعنى ان هم صحيوا الصبح واحده بتطبخ، واحده بتغسل مثلا، وشخص بيركب حاجه في منزله، حد بيعمل حاجه، سابوا كل شيء في البيت ومشوا بسرعه. ده بيأكد ان الاطباق او ان الاوراق او الجرائد اللي موجوده ليه؟ لان الصراع فجاه هم صحيوا تاني يوم لقوا ده اليوناني بيضرب في التركي والتركي بيضرب في اليوناني، فالصراع اتبهدل وكلام. لو جينا تجولنا كده في المدينه كده هنلاقي انها مدينه جميله جدا، بس للاسف عم فيها الصمت وعم فيها الرعب وعم فيها الخوف. انت شخصيا تخاف ان انت تدخلها دلوقتي، بس للاسف اهلها اتاخدوا على غفله واتعمل فتنه ما بينهم. عشان كده الفتن دي اشر شيء موجود على الارض، ان فتنه تحصل ما بين شعب وشعب او فتنه تحصل ما بين طائفه وطائفه. شكلت طبعا في الاونه الاخيره دي الحكومه التركيه لجنه بحيث انها تستصلح الاراضي دي، وحاولت انها تتواصل مع اليونانيين، بس للاسف اليونانيين رفضوا رفض تام ان الحكومه التركيه تنزل على المكان ده او تستصلحه. على الرغم من ان الطرفين كل واحد فيهم بيتمنى يرجع لبيته او مكانه الجميل اللي كان في الجزيره دي، او بمعنى اصح بالاخص في الشاطئ ده، بيتمنى ان هو لو يقضي لحظه من الايام اللي فاتت، من الايام الجميله، الايام اللي كانت فيها الرفاهيه والحاجات الحلوه دي. بس للاسف كل واحد فيهم واقف للتاني، لا انت مش هتخش، لا انت مش هتخش. وستظل مدينه الاشباح للاسف ستظل عالقه في الظلام ده، وهيفضل الموضوع ده قائم لحد ما هم ياخدوا قرار ما بينهم هم الاثنين بحيث ان هم يحلوا جزئيه مدينه الاشباح. وبكده نهايه الحلقه معانا النهارده. اتمنى تكون الحلقه بتاعتنا النهارده الشيقه عجبتكم، مدينه الاشباح والمعلومات التاريخيه اللي وضحناها لكم النهارده. اتمنى نعمل لايك للفيديو ده ونعمل اشتراك في القناه ونفعل زر الجرس بحيث يجيلكم كل جديد. وشكرا لمتابعتكم لينا قناه فكره مع ابراهيم.